كثير انبسطت اليوم مع الشيف ليلى، تعلمت منها كثير شغلات بالأكل. الأكلات اللي عملناهم كثير كانوا طيبين وجداد علي، إن كانت كطعمة ولا ككيف طريقة تحضيرهم. نهار كان كثير حلو مع الشيف ليلى.